صادفت حلة المدارس هسه واني طالع، ولا في ولا ازعر، ولا في ولا موتور مثل عندنا. عندنا بتلاقي ما فيش ازعر بالقرية الا ما هو قاعد باب المدرسة. شو هذول جماعة، تلاقي لابس شحاطة ومعاه موتور وحاط على الاسطب من ورا اول حرف من حبيبته، حرف M N، مجروحين، ولابس شحاطة وتلاقي اصابعه عرقانة طالع من بين هالوسخ، اصابع جريه، وبشفط ميل راسه. لويش تميل راسك كمان؟ بيسوي زيك بين البنات. وتلاقيه هو نازل وهو سايق الماتور بنزل جريه بشحط، لا بيسوي غبره، شو ثور. ومرات برفعوا للماتور قدام البنات، بشببوا، بقع، بتكسر، بنزل على اساس انه ولا معه خبر انه ابضاي يعني. مرات بتلاقي زلم كبيره، مرات بتلاقي ابوك باب المدرسه، شو بتسوي يابا هون؟ بالصدفه قال جاي بشتغل. شو بتشتغل؟ شو مدير؟ شو بتسوي هون كلكم باب المدرسه؟ والبنت اللي ناطرها تروح بتلاقيها ما شاء الله تاخذ العقل، زليخه، بتلاقي كحلتها سايله لهون كأنها ضبعه ومتحمره لفوق عند خشمها، كله حمرة هذا تقلعط. بنبوا على المزعره انه العاش تيجي توقفوا باب مدرسه البنات. ثاني يوم بيجوا الكباريه المختار معاهم زبطوا بنات. المهم يكون في عدد، الله لا يقوم.